بسم الله الرحمن الرحيم. My presentation عن obstructive sleep apnea هقولها ببساطة وفرانكو أراب كده عشان نفهمها كويس. الobstructive sleep apnea ده اللي هو بنلاقي واحد وزنه زايد، سمين يعني، ورقبة قصيرة. ده نوع. النوع التاني ممكن يكون وزنه طبيعي وكل حاجة، بس عنده عيوب في المنطقة العلوية من الجهاز التنفسي، عند منطقة لحمية واللوز اللي هي التونسلز فيها هايبرتروفي، فدول بيضغطوا على الجزء العلوي من الجهاز التنفسي ويأثروا زي السمنة بالظبط، زي موضوع السمنة والرقبة القصيرة. بيبقى في ضغط على الأبر اير، على القصبة الهوائية، والجزء العلوي من الجهاز التنفسي بيعوق عملية دخول الهواء بالأكسجين للرئتين. دول النوعيتين دول إذا كان سمين أو ما كانش سمين بس في عنده عيوب في الجزء العلوي من مجرى التنفس، دول نتيجة أنا بشبهها. أنت لو تبص على منطقة الرقبة اللي فيها القصبة الهوائية، لو أنت بتخنق أو بتضغط على رقبة هذا الفرد، ده ستريس عليه جامد، ونقص الأكسجين وزيادة ثاني أكسيد الكربون، ده كله بنقول عليه ستريس. ده بيعمل تغيرات في الجهاز الدوري، الهارت، الكارديوفاسكولار سيستم ككل، على القلب، ويعمل عدد كبير من أمراض القلب اللي هي الهايبرتنشن بمضاعفاته. إن هو بيأثر على عضلة القلب ويعمل تضخم بعضلة القلب، وممكن يكبر حجم الأذين الأيسر، وبعد كده يحصل ذبذبة أذينية واضطرابات في الرزم، ويحصل زي ما قلنا ارتفاع بضغط الدم، وقصور بالشريان التاجي، واحتشاء بعضلة القلب، ضعف في عضلة القلب. دي كلها بتحصل للمريض اللي هو السمين، سمنة مفرطة، يوصل اللي هي الكتلة بتاعته اللي احنا البودي ماس اندكس فوق ال30، أو ما يكونش بس عنده عيوب خلقية فوق في الجهاز العلوي التنفسي، وده بيأثر وبيجي بأمراض القلب. إذا ما تنبهناش للناس دي وقدرنا نوصل للي موجود عندهم، لأن العلاج زي ما بنقول يعتبر علاج هنقوله دلوقتي متوفر. فأنت اللي هو السمين ده أو اللي عنده العيوب خلقية فوق في الجزء العلوي من الجهاز التنفسي، بيضغط على كأنه بنضغط على الرقبة فيقلل دخول الهواء أو يمنع دخول الهواء خالص، فده يقلل الأكسجين ويزود ثاني أكسيد الكربون. ده مع نوبات المريض اللي زي ده تلاقيه أثناء النهار ينام وما يقدرش يقوم بعمله، مفيش تركيز خالص، وبالليل فيه اضطراب وعملية النوم والاستيقاظ متقطع، فما بياخدش راحته، وده بيخلي تركيزه ضعيف ومجهوده ضعيف. ده لأن بيحصل ده ستريس، بيبقى فيه ستريس يخرج أدرينالين كتير. الأدرينالين ده بيأثر على عضلة القلب وعلى الجهاز الدوري ككل، ويرفع ضغط الدم. مثل هؤلاء الأفراد زي ما بنقول العلاج بجانب اللي هو لايف ستايل، يعني إن أنت تشوف السمنة ده محتاجة دايت، غذاء مع اكسرسايز، وممنوع التدخين وممنوع الكحوليات، لايف ستايل موديفيكيشن يعني، بجانب
السباب ده جهاز بسمبل ماسك، وبياخد بيدوله الأكسجين تحت ضغط، فبيبقى بمثابة ستنت، زي الستنت اللي بتركب فيه الشريان التاجي وتسمح بمرور الدم. ده هيسمح بمرور الهواء بالأكسجين للرئتين، وبالتالي نتفادى الهايبوكسيا والهايبركابنيا والاضطراب اللي موجود في النوم، وبالتالي نتفادى حدوث عدد كبير من أمراض القلب لهؤلاء الأشخاص إذا تنبهنا، لأن تشخيصهم الأعراض اللي بتحصل أعراض بنقول عليها نون سبيسيفيك. فبالنسبة للأطباء ممكن، لأن دي نون سبيسيفيك سيمتومز، ممكن يرجعها لأي سبب، لكن لو عرفنا الريسك فاكتورز دي ودورنا عليها، وفي حاجة اسمها اللي هو معمل النوم، ده بيقيسوا بيها الضغط أثناء النوم ونسبة الأكسجين في الدم أثناء النوم وحركة عضلات التنفس أثناء النوم ورسم القلب أثناء النوم. هنقدر نعرف إن الحالات دي موجودة، ونقدر نعالجها بالسباب مع اللايف ستايل موديفيكيشن. Thank you.